لو فتحت الفيديو ده فانت داخل على كورس مش مجرد فيديو. في الكورس ده او خلينا نقول الكراش كورس ده هعلمك يعني ايه استثمار وعقلية استثمار، واللي بيها هتفهم وتعمل فلوس حتى لو مش حابب البورصة. وهفهمك برضو الاستثمار في البورصة وايه الفرق بينه وبين التداول، وادي لك دليل وطريق واضح للاستثمار في البورصتين المصرية والامريكية. الفيديو ده احتمال يوصل معانا ل 20 دقيقة وده وقت مش قليل خالص، ولكن لما جيت فكرت لقيت ان اللي هيستكتر 20 دقيقة على انه يفهم موضوع كبير زي البورصة فعليه العوض. كنت عملت قبل كده فيديوهات كتير شرحت فيها عن البورصه والاستثمار والتضخم، ولكن كنت دايما ببقى محدود بوقت معين قليل الا وهو الدقيقه، وده في احيان كتير كان بيخلي المعلومه تبان ناقصه، ولكن ان شاء الله الكلام ده مش هيحصل النهارده. فيلا بينا نبدا. لا ثواني، ما هو لسه مفيش انترو، فاحنا هنبدا بدايه عاديه خالص، مش هتلاقي اي حاجه اتغيرت. اول حاجه تعالى نتخيلك انت كمشاهد ونتكلم طول الفيديو ده من منظورك وطريقه تفكيرك انت، وهنسال الاسئله اللي بتدور في بالك دلوقتي. هنفترض ان انت اسمك سمسم. شوف بدلعك اهو. ازيك يا سمسم؟ عامل ايه؟ اول سؤال جاي في بالك دلوقتي يا سمسم هو يعني ايه استثمار اصلا؟ وانتوا مين وبتعملوا ايه هنا؟ بص يا سمسم، اول حاجه هنتكلم عنها هي تعريف الاستثمار. المستثمر هو شخص معاه مبلغ من المال، سواء صغير 200 جنيه لحد ما دماغك تجيبك بقى بالمليارات، ولكن زي ما قلنا قبل كده ان هو عقليته مش فقيره، مش زيك يا سمسم اول ما تمسك كام الف تروح تغير موبايل وتخلصهم. هو شخص قرر ان كل قرش هو بيجيبه لازم يخدمه. في بقى فلوس هتخدمه دلوقتي ودي اللي هتاكله وتشربه وتعيشه عيشه كويسه، وفلوس تانية بيشيلها على جنب وليكن 10% مثلا من دخله، دي اللي هتخدمه قدام. طب استنى عندك بقى شويه. انت عايز تقنعني ان انا لو حوشت من فلوسي اللي هم اصلا مش مكفيني كده هبقى غني واحقق احلامي؟ ها؟ لا هو انا ما قلتلكش عشان تحقق احلامك باللي بتحوشه من قبضك عايز لك حوالي 5-6000 سنه كده مثلا. ما تستغربش، وعشان كده بنقول ما تحوش وخلاص، انما الفكره ان الفلوس اللي انت بتشيلها دي تروح هي كمان تشتغل زي ما انت بتشتغل دلوقتي، بس هما بيبقوا عاملين زي العيل الصغير. تخيل جبت عيل صغير عنده 6 سنين ونزلته يشتغل، هل هيجيب نفس الفلوس اللي بيجيبها واحد عنده 30 سنه؟ فتلاقيه النهارده يرجع لك ب 10 جنيه، بس بكره لما يكبر اكتر واكتر هيرجع بفلوس اكتر من كده. دي بالظبط نفس فكره الاستثمار، فكره وانت كل شهر بتسقيها، وهي كمان بالعائد بتاعها بتسقي نفسها لحد ما تطرح وتبقى جنينه كبيره. طب احنا ممكن نسيبنا من العيال الصغيره والجناين ونركز في موضوعنا؟ انا ازاي اخلي 10 جنيه تشتغل؟ ازاي؟ انت سمسم معاك حق، فعلا ال 10 جنيه صعب تشتغل، بس يمكن نلاقي لها حل في اخر الفيديو. خلينا ما نسبقش الاحداث. الفلوس دي بتشتغل لما بتتحط في اصول. يعني ايه اصل؟ الاصل او الاسيت هو الحاجه اللي بتحط في جيبك فلوس مش بتسحب منه فلوس، فوجودها بيزود قيمه اللي انت بتمتلكه مش بيقلل منها. ممكن ابن عمي تدينا مثال؟ من عينيا. لو عندك شقه او محل بتاجرهم وبيدخلوا لك فلوس كل شهر، دول كده اصول. بص اسمع دي، لو عندك توك توك ومشغل عليه واحد وكل يوم بيجيب لك يوميه، دي كده اصول وفلوس انت بتستثمرها. خد عندك دي، تخيل اني خدت كورس من 5 شهور ب 450 جنيه خلاني اعمل لحد النهارده اكتر من 3000 جنيه. الاصل في الحاله دي هي نفسي اللي انا طورتها فبقت تجيب لي فلوس اكتر. بص انا كل ده عمال الف وادور وما نطقتش كلمه اسهم او بورصه عشان تفهم المعنى والمغزى الاساسي من الاستثمار ايه. ميزه الاصل هنا هي الحفاظ على قيمه فلوسك من الوحش الكاسر الذي يدعى التضخم، وده لان زي ما اتعلمنا وجود فلوسك في حسابك البنكي او وجودها في بيتك فده بيقلل من قيمتها كل يوم. وطبعا كل اصل بيختلف عن غيره في قوته. يعني مثلا انت لو مسكت فلوسك في ذهب، بغض النظر عن اني مش بشوف ان الذهب ده استثمار، هو مجرد اداه بتحافظ على قيمه فلوسك من التضخم، فانت كده يا دوب بتحمي الفلوس من التضخم، ولو كسبت هتكون المكاسب ضئيله جدا، اللي هو فلوسك بنفس قيمتها. زادت كرقم زادت وزادت كتير، ولكن كقيمه القيمه واحده. لو حطيتهم في بيزنس مثلا انت شاطر فيه ونجح، هتلاقي فلوسك بتتضاعف بشكل كبير في وقت قليل جدا. العبره هنا ان الاستثمار ده ذكاء. الشخص اللي بيستثمر كل ما شغل دماغه اكتر كل ما عمل فلوس اكتر. يعني ايلون ماسك لما راح حط لحد اخر دولار في جيبه في شركته سبيس اكس ما كانش عبيط. هو اخذ الريسك ان هو ممكن يفلس، بس شوف لما ما فلسش ونجح ايه اللي حصل؟ بقى اغنى رجل في العالم. اكيد لو كان حط فلوسه في ذهب ونام في بيتهم ما كانش وصل للي وصل له دلوقتي. حلو قوي عبود الكلام ده، انا كده فهمتك وفهمت يعني ايه استثمار. كلمني بقى عن البورصه عشان حبيت الموضوع ده قوي. استنى بس يابا، اسمع مني كلمتين اخر وبعدها اعمل اللي انت عايزه. انا فارش لك الفرشه اللي فاتت دي كلها عشان اقول لك ان الحوار مش بورصه واسهم، الحوار دماغ وعقليه. البورصه والاسهم دول ما هم الا اداه من ضمن الادوات اللي احنا بنستخدمهم. الحاجه اللي انت شايف نفسك هتعرف تجيب منها فلوس خش فيها ودوس، والحاجه اللي تخاف منها بلاش منها، واوعى تحط فيها قرش واحد طالما مش فاهم فيها. بصراحه حقيقي حلوين الكلمتين اللي فاتوا دول. انت صح، انا هحاول اسمع اكتر واتعلم اكتر قبل ما ادخل في حوار البورصه ده. انت من النهارده صاحبي خلاص. حبيبي يا سمسم، تعالى بقى اقول لك ايه هي البورصه. بص يا سيدي، البورصه دي زي ما قلت في فيديو قبل كده، زمان كانت عباره عن مكان بيتجمع فيه التجار لتبادل السلع والبضائع. بمرور الزمن وبدخول التكنولوجيا الموضوع اختلف، فبدل ما بيحصل فيها تبادل للبضائع والسلع راحوا عملوا للحاجات دي سوق تاني، وبقى سوق البورصه نفسه مختلف. طب مختلف ازاي؟ بقى يجي مثلا واحد صاحب مصنع عربيات ولقى المشروع نجح معاه ولقى نفسه فاهم الشغل كويس، فبقى عايز يكبر، وبدل ما بينتج 100 عربيه لا عايز يعمل 10000 عربيه، وبدل ما عنده مصنع واحد ليه ما يبقوش مصانع.
بس هو معهوش فلوس تكفي الحاجه زي كده ومش عايز ياخد قروض، فيروح للبورصه يقول لهم انا عاوز ادرج نفسي عندكم يا جماعه واكون شركه مساهمه، واخد فلوس من الناس اشغلها لهم وهو هم يكسبوا وانا اكسب. يقولوا له حلو قوي الكلام ده. انت بقى معلم توري الشعب اللي هيحط فلوسه عندك ده كل اوراقك وحساباتك، وتعرفوا مين الاداره اللي عندك، وتقول لهم ارباحك وخسايرك ومديونياتك كل سنه، وبص تبقى قصادهم عريان كده، يقوم يقول لهم حاضر عشان ياخد فلوس، فيوافقوا ويدخل الراجل ده في مرحله اسمها الاكتتاب العام او الاي بي او. ركز في الكلمه دي كويس عشان مصر داخله على اكتتابات كتيره الفتره الجايه. البورصه تقول والله يا جماعه احنا عايزين نكبر للراجل ده مصنعه وهو معاه 550 مليون، فاحنا هنحط عليهم كمان 450 مليون من عندنا، فيبقى كده الراجل معاه مليار وناكل من وراه عيش ونسيبه يعمل اللي هو عايزه. وتقوم البورصه تطرح اسهم، فلو افترضنا انها هتطرح 450 مليون سهم فيبقى السهم سعره جنيه، فتيجي انت بقى سمسم غلبان مش عارف حاجه تلاقي فرصه السهم بجنيه وانت معكش غير 10 جنيه، فتبدا تخش تدور على تاريخ الشركه دي واخبارها ايه وكانت بتعمل ايه ووصلت لهنا ازاي وارقامها ايه خلال السنين اللي فاتت وتعاملاتها حلال ولا لا، وتقعد تقرا لحد ما تاخد القرار انك خلاص هتشتري فيها. اقفش. هنا بقى النقطه اللي انا عايزها، انا بشتري اسهم ازاي؟ هقول لك بتشتري ازاي. في البورصه مفيش حاجه اسمها ان احنا بنروح لمستر شكري صاحب الشركه نقول له احنا عايزين نشتري منك اسهم، لا، في البورصه في حاجه اسمها سمسار او بروكر، هو اللي بيشتري لك او يبيع لك. المهم بتروح للسمسار ده تقول له والله انا عايز اشتري 10 اسهم عند مستر شكري وال10 جنيه بتاعتي اهي، فيقول لك طب فين عموله ارمط؟ تقوم مزود له كمان 2 جنيه، ويقوم مقلبك في كمان كام جنيه ضرايب ودمغه، وبعدها يقوم حاطط لك ال10 اسهم في محفظتك الاستثماريه. حلوين احنا كده. البورصه بقى بتقوم محدده تاريخ معين يتم فيه التداول على السهم ده. تداول يعني ايه؟ تداول على السهم يعني خلاص ال 450 مليون سهم اللي احنا بدانا بيهم كل واحد من المستثمرين اخذ نصيبه منهم، ودلوقتي جه الوقت انهم يبداوا يبيعوا ويشتروا في السهم ده براحتهم. هنا بقى السهم اللي انت كنت شاريه بجنيه بيتساب لقوه العرض والطلب، ايوه اللي الجنيه المصري بتاعنا متساب ليها دلوقتي كده. يتساب بقى السهم للسوق، والسوق يقول السهم ده يطلع ولا ينزل. والله لو الناس شافت ان الشركه دي شركه كويسه ومع مرور الوقت بتقدم نتائج مرضيه وبتحقق ارباح وبتكسب، هتلاقي السهم اللي انت كنت شاريه بجنيه عمال بيعلى، والعكس صحيح. لو الشركه ادائها سيء وبتخسر هتلاقي الناس بتجري عشان تتخلص من السهم ده وتبيعه، فقيمته تنزل فيبقى بنص جنيه بعد ما كان بجنيه. سوق. الله، طب استنى، يعني انت قصدك ان لما السهم يعلى ابقى انا كده بكسب، ولو السهم نزل ابقى انا كده بخسر؟ للاسف مش بالظبط. هفهمك حاجه بمثال بسيط. شقتك اللي انت قاعد فيها دلوقتي دي انت كنت شاريها من 50 سنه مثلا بحوالي 40,000 جنيه، لكن النهارده لو حبيت تبيعها هتبيعها بنص مليون جنيه. هل انت كده كسبان ولا مكسبك وهمي مجرد رقم؟ طب لو سوق العقارات انهار والشقه اللي كانت بنص مليون جنيه بقت ب 10,000 جنيه مثلا، يعني هل انت كده برضو خسران؟ خسارتك هتبقى حقيقيه وملموسه اول ما تقرر تبيع الشقه بتاعتك، لكن طول ما انت قاعد في الشقه بتاعتك وماسكها هتفضل الخساره دي مجرد رقم، والشقه معاك زي ما هي وانت مش عايز تبيع في الحالتين. البورصه بقى كذلك يا سمسم. انت قبل ما بتشتري اي سهم في اي شركه بتكون قاري عنه كويس جدا زي ما اتفقنا، وعارف تعاملاتها ايه ومستقبلها ومستقبل المنتج بتاعها. فلو انت اشتريت السهم النهارده ب 10 جنيه مثلا وتاني يوم لقيته بقى ب 8 بسبب ان الشركه طلعت خبر انها حققت خسائر السنه اللي فاتت، انت المفروض ساعتها ما تتهزش لانك عارف ان دي كبوه الشركه بتمر بيها، وما تخليش خوفك يدفعك ناحيه انك تقول ايه لا انا هخسر الخساره القليله دي بدل ما اخسر اكتر من كده. انت لسه ما خسرتش، الخساره دي وهميه، وخسارتك هتبقى حقيقيه فعلا اول ما تقرر تبيع السهم ب 8 جنيه فعلا. صح، حلو الكلام ده. قول لي بقى انا بقى بكسب من البورصه دي كام في المية كده في السنه؟ لا سمسم استنى، انت فاهم غلط. البنك الوحش هو اللي عنده حوار النسبه ده، هو الراجل النصاب اللي بيقول لك هتشغل لك فلوسك معايا واضاعفهم لك في خلال سنتين، لكن انت هنا راجل محترم بتشغل فلوسك احتمال تكسب او تكسب كتير او تخسر كتير حسب انت حطيتها فين. ما يمكن حطيتها في شركه كحيانه هتجيبك الارض، فممكن يجي عليك وقت تلاقي نفسك كسبان فوق ال 30 ولا 40%، وقت تاني تكسب اقل من 10%، ووقت تبقى خسران خالص. هي كده. ماشي يا عم، مفيش نسبه. انا بقى اسيب ال 10 جنيه دي قد ايه عشان ابقى مليونير؟ مليونير. قال لك بص، في 3 انواع من المستثمرين. نوع ملهوش خلق بجنيه وده النوع الاول، وده اللي بيسموه مضارب. ده راجل بيخش يشتري ويبيع ويقفل دنيته كلها ويعمل كل شغله في يوم واحد، والنوع ده للاسف هو اكتر نوع معرض للخسائر، وللاسف برضه هو اللي مبوظ لنا سمعه البورصه. وده بيعتمد على انه يكسب مكاسب قليله ولكن بشكل يومي تعوض الخساره اللي بيخسرها برضه بشكل يومي، وتعمل له دخل وارباح قليله ولكنها متكرره. وفي ناس بتبقى دي شغلتها ودي حياتها، ولكن انا النوع ده مش بتاعي ولا دي طريقتي بصراحه، فانا مش هتكلم عنه كتير. النوع الثاني وهو شخص بيبقى داخل عايز يحقق ربح معين وياخده ويطير، يقول لك والله السهم ده لو زاد خلال شهر من 2 ل 5% هبيعه ويبقى ده كده مكسبي والحمد لله. والنوع ده بقى بينفع جدا مع البورصه المصريه بتاعتنا عشان هي الله اكبر عليها مش شبه بورصات العالم كلها، لا نحن نختلف عن الاخرون. البورصه بتاعتنا مشكلتها الوحيده ان هي بتلف في دوائر، يعني يبقى انت معاك سهم وانت عارف من تاريخه ان هو عمره ما عدى ال 10 جنيه، فاول ما يوصل معاك ل 10 جنيه بيعه فورا عشان هو مش هيعديها، ولو عدى هيعدي بشويه قليلين ومش هيفضل طالع زي ما انت متخيل، لا هيرجع يرد تاني وسعره ينزل وهكذا، يفضل يطلع وينزل يطلع وينزل.
فانت لو هتستثمر في البورصه المصريه بتبقى دي سياستك فعلا ودي طريقه شغلك، تحاول تشتري في اقل سعر ممكن وتبيع في اعلى سعر ممكن. الكلام ده طبعا موجود اقل من كده بكتير في معظم بورصات العالم. يعني في امريكا مثلا الشركات القويه كل سنه اسهمها طالعه لفوق مش بتنزل لتحت، بغض النظر عن فتره كورونا والحرب بتاعت روسيا واوكرانيا. طب والنوع الثالث ده بقى المستثمر طويل الاجل، وده يعتبر النوع المفضل الى قلبي انا والنوع اللي انا ماشي على نفس نهجه. عمنا ابو البورصه وارن بافيت قال لك انا السهم اللي يدخل جيبي ما يخرجش منه غير على جثتي. بيحط فلوسه ويسيبها سنين عشان يكسب منها على المدى البعيد. يعني بيكون متوقع ان السهم اللي معاه دلوقتي ده قيمته كمان 5 أو 10 سنين هتكون اعلى بكتير جدا مما هي عليه في الوقت الحالي، فمش بيشغل باله لو السهم مر باي تقلبات، لانه بيكون عارف ان دي مجرد كبوه والسهم ده قوي وهيرجع يرد لفوق تاني. طب وهل بيرتفع السعر فعلا؟ يا صاحبي فيه هو في حاجه من 5 أو 10 سنين مثلا سعرها ما زادش اضعاف عن سعرها دلوقتي؟ فهو اكيد بيكسب. لو ايه بيكسب مكسبين كمان. استنى بس عشان ما تلخبطنيش، احنا كده خلصنا انواع المستثمرين، دلوقتي هنشوف الراجل ده بيكسب مكسبين ازاي، صح كده؟ صح كده، انت مركز وانا احب الشخص المركز. هتوصل المكسب الاول وهو توزيعات الارباح او الديفيدندز. بالمنطق كده اي شركه في الدنيا معموله ليه اصلا غير عشان تكسب؟ ومكسب يعني ايه؟ يعني ارباح. فهنا جه قال لك في نوعين من الشركات، نوع بيعيد تشغيل الارباح اللي بتطلع للشركه ومش بيوزعها على المستثمرين عشان الشركه قيمتها السوقيه تزيد وراس مالها يكبر، ونوع تاني بيشغل جزء ويوزع جزء على المستثمرين في صوره حاجه اسمها الديفيدندز. بتيجي الشركه عامله اعلان مثلا انا هوزع 2 جنيه لكل سهم، فتيجي انت لو شاري 100 سهم مثلا يبقى انت كده نزل لك 200 جنيه ارباح. وتوزيع الارباح ده بيختلف من شركه للتانيه، في شركات بتوزع 4 مرات في السنه، وشركات بتوزع مرتين، وشركات بتوزع مره، وشركات ما بتوزعش خالص، وكل شركه بيكون معروفه هي من انهي نوع. انت لما تخش وتدور هتعرف. طب والمكسب التاني هو ان سعر السهم نفسه زي ما قلنا يفضل يعلى فيعلي لك قيمه محفظتك الاستثماريه، زي بالظبط مثال الشقه اللي اتكلمنا عليه من شويه. انت كده كسبان بس لسه مكسب غير محقق يتحقق اول ما تبيع السهم ده وتاخد فلوسه. طب بقول لك يا عبود، هو مفيش حاجه اقدر اشتريها من البورصه غير الاسهم دي؟ اصل انا سمعت كده بعيد عنك ان هم بيقولوا ان المخاطره بتاعتها عاليه، وانا بصراحه خايف. بص يا صاحبي، في حاجه اسمها الاي تي اف، ومن غير ما نقول اختصارها ايه عشان ما اصدعكش، ده بيكون حاجه زي صندوق استثمار كده. الصندوق ده بيجمع مجموعه من الاسهم، ولتكن الاسهم التكنولوجيه زي فيسبوك وجوجل وابل وامازون وهكذا. ده بيديك ميزه ان هو عامل لك تنوع في الاستثمار بين الشركات دي كلها، وميزه ثانيه وهي انك بدل ما كنت هتشتري سهم في كل حاجه من دول فتبقى المخاطره عاليه، لا دلوقتي انت اشتريت سهم في الصندوق ده، والصندوق قيمته بتتحدد من قيمه الكل مش من قيمه واحد بس فيهم، وبالتالي تبقى المخاطره قليله، وبالتالي برضه تلاقيه دايما بيطلع مش بيقل. والنوع ده من الاستثمارات كويس جدا، وخصوصا في امريكا الاي تي افس عندهم بتحقق نمو كويس كل سنه. طب عبوده بص، انت كفيت ووفيت، يلا بقى قول لي وفهمني، انا لو عايز استثمر وابدا اشتري اسهم اشتري منين يا عم؟ عشان خلاص تعبت. قبل ما اقول لك تشتري منين عشان انا خلاص دلوقتي بقفل الفيديو، هقول لك على 5 قواعد مهمين جدا ولازم تمشي عليهم طول فتره استثمارك دي. اول قاعده واهم قاعده، قبل ما تستثمر خليك عارف ان النبي عليه الصلاه والسلام قال ان كل جسد نبت من حرام فالنار اولى به. فتحرى الدقه بالله عليك وانت بتحط فلوسك في اي حاجه، واسال شيوخ وادخل دور عشان لو الحاجه دي فيها حرمانيه تتجنبها. تاني قاعده، نوع استثماراتك، اوعى تحط فلوسك كلها في حته واحده، واوعى تحطهم في سهم واحد. يعني مثلا ما تشتغلش بورصه مصريه بس، لا اشتغل بورصه مصريه وامريكيه وذهب وعقارات، ولو تطول تعمل مشروع كمان خش واعمله. نوع فلوسك على قد ما تقدر عشان ساعه ما حاجه تقع اخواتها يسندوها. تالت قاعده، اوعى تخاطر بتعبك وشقاك، اتعلم وخش اسالني واسال غيري واتفرج عندي وعند غيري لحد ما تبقى متاكد انك خلاص قادر تخش بفلوسك دي اللي انت تعبت فيها. رابع قاعده، اوعى تخش في شركه لمجرد ان هي بتكسب. شركه السجاير بتاعت مصر بتكسب ومكاسب كتير كمان، ولكن فلوسها حرام، فلا. خامس قاعده، لازم تقرا وتتعلم. هسيب لك تحت في الديسكربشن مصادر مهمه جدا وهتفيدك جدا عن البورصه والاسهم، اقرا منهم وتعلم. فيهم موقع اسمه مباشر مصر عليه كل اخبار الاسهم المصريه، وموقع اسمه انفستنج عليه كل اخبار الاسهم والشركات اللي في العالم ومصر برضه، وفي نيوزليترز لازم تشترك فيها، بتبعت لك كل يوم على الايميل بتاعك حاجه زي جريده كده فيها من 3 ل5 اخبار بيكونوا اهم اخبار بتخص البورصه، وتتابعها يوميا عشان تكون دايما على درايه بالعالم اللي حواليك ومصحصح للفرص الجديده اللي بتتخلق. كفايه بالله عليك، عايز اشتري. تعبت. البورصه المصريه كده متهيألي انك بقى عندك تصور كويس عن موضوع الاستثمار ده بالكامل وبقيت ملم بالجوانب بتاعته. دلوقتي نقدر نتكلم في طريقه الاستثمار بقى. للاسف كان نفسي اقول ان الفيديو ده بالتعاون مع ثاندر، بس يلا حاولت اتواصل معاهم وهم لسه مش مقدرين الموهبه بتاعتي. ثاندر من الشركات الممتازه بصراحه، اتاسست من اقل من 2 سنين، والناس دول سهلوا الاستثمار لصغار المستثمرين اللي زينا بشكل كبير قوي، عن طريق انهم عملوا لك موبايل ابلكيشن وقال لك يلا يا معلم اللي عايز يستثمر ومعاه اقل من 50 جنيه حتى هيخش ويستثمر ويعرف يشغلهم. الخطوات كالتالي، هتحمل ابلكيشن
ثاندر من اللينك اللي هسيبه لك في الديسكربشن. هتسجل حساب باسمك وبياناتك، وهيطلبوا صور ليك بوشك وبجنبك، وهيبعتوا لك عقد للتعامل معاهم وعقد تاني لفتح حساب استثماري في بنك. كل ده يا باشا امضيه ودوس وانت مطمن. بخلال الفتره من امضاء العقود لحد ما يكون ليك حساب حقيقي وكود في البورصه المصريه، ثاندر بيفتحوا لك حساب تجريبي بفلوس وهميه، بتخش تجرب تشتري اسهم وتشوف ايه الشركات الموجوده. بص يعني دعبس في الابلكيشن كده هتلاقي حاجات كتير حلوه، قوائم مقسمه لك الاسهم الاسلاميه، وقائمه الاسهم اللي بتوزع ارباح، وقائمه اسهم الصناعات الغذائيه، بحيث انك تحط فلوس في المجال اللي انت عايزه وتبقى الاسهم كلها متجمعه قدامك. لما بتفتح بروفايل اي شركه على ابلكيشن ثاندر بتلاقي قدامك ارقام كتير. الارقام دي هنخليها الفيديو تاني عشان كل رقم منهم له قصه لوحده، ولكن من اهم الحاجات اللي هتشوفها في البروفايل هو التشارت اللي هيبقى فوق، وده اللي بيوري لك تاريخ سعر السهم في خلال يوم وخلال اسبوع وخلال شهر وخلال 5 شهور وخلال سنه كمان، وممكن توصل لحد 5 سنين. ولو انت وصلت للمرحله دي فانت كده خلاص حطيت رجلك على اول الطريق، وهتعرف تكمل سواء بيا او من غيري. الدولار يا معلمين، الدولار الشاي بارد. انا عايز اسمع كلام بالدولار. يعني انت الشاي بارد وفكرك انا ما تعبتش؟ اكلمك بقى عن الاستثمار في البورصه الامريكيه. البورصه الامريكيه ناسداك هي من اشهر البورصات في العالم، وانا عشان استثمر فيها بتعامل مع منصه اسمها امانه كابيتال، وبرضه هسيب لك اللينك بتاع التسجيل عندهم تحت في الديسكربشن. كانت بترشيح من زميلي اليوتيوبر المخبر الاقتصادي. ايوه احنا خلاص بقينا زملاء، وناس محترمين جدا بصراحه، وبيعينوا لك شخص مسؤول عن الحساب بتاعك من اول ما بتبدا عمليه التسجيل، وبيتابع معاك خطوه بخطوه في كل حاجه. بتلاقيه باعت لك ايميل عندك، واي حاجه بتقف معاك بتكلمه وهو بيخلصها لك، وساعات كمان بيكلمك تليفون عشان يحل معاك اسرع لحد ما الحساب يتفتح. وساعتها عادي بتعمل ايداع بالعمله المصريه بتاعتك، وهم بيحولوا لك القيمه المصريه لدولار، وبيعملوا لك حساب على المنصه الاكثر امانا لكل المستثمرين وهي ميتا تريدر. وهناك بتقدر تشتري وتبيع اي اسهم في البورصه الامريكيه، وكمان هتلاقي حاجات تانية تخص الفوركس وتخص المعادن وحاجات كتير كده. طبعا انت بمتابعتك للاخبار وبقرايتك المستمره هتقدر تعرف ايه الاسهم اللي تشتريها وايه لا. خلاص كده خلصنا حياة امك. سمسم خلصنا خلاص. انا بحيي اي شخص وصل لحد النقطه دي، واولهم انا ان انا وصلت ان انا اعمل لحد النقطه دي. طالما ربنا رزقك الصبر انك تقعد لحد دلوقتي عشان تقدر تحصل معلومه، فانا بسال ربنا ان هو يرزقك فهم المعلومه دي كمان. هسيب لكم تحت كل اللينكات اللي اتكلمنا عنها، وانا عامل هديه لكل الناس اللي وصلت لحد هنا، وهي اني هقول الجمله بتاعتي في اخر كل فيديو بالراحه عشان الحمد لله معايا وقت. انا بقى عبد الرحمن بقدم معلومات اقتصاديه، استثماريه، تكنولوجيه، انتاجيه. اشوفكم باذن الله في فيديوهات جايه.